les solutions pour le bâtiment. في موسمنا الرابع من داري ديكو، كل دار فيها حكاية، وحكايتنا اليوم في دار موجودة آخر سيدي حسين السجومي، وين تعيش خميسة مع ولدها مالك 13 سنة وبنتها ملكة 20 سنة. تعبت خميسة برشا باش بنات دارها على خاطر شهريتها كمعينة منزلية ضعيفة برشا، وفوق هذا تكفلت بكل شيء وحدها على خاطر مطلقة من أكثر من 12 سنة وراجلها مش معاونها في حتى شيء. حياة خميسة باش تتبدل بوصول أكيب داري ديكو. خميسة ما عندها حتى فكرة على جايين هاليوم. اليوم جينا سيدي حسين باش نمشيو نشوفوا دار مدام خميسة اللي هي ما في بالهاش بينا جايين، دونك نعملوها سوربريز باش نقولوا لها نعملوا لها الدار نتاعها. تفضل مدام خميسة. لاباس؟ شنو احوالك؟ وقش بحذانا؟ مالك؟ صباح خير. شنو احوالك؟ صافا؟ لاباس؟ استنى في شكون؟ فينا احنا؟ قالت لي غلطنا في البلان باش نجيو نعاودو نساولو. نستمر. لا احنا توا جينا مش خاطر غلطنا، باش نقولوا لك باش نعاودوا لك الدار. جاو باش نفرحوك. خميسة مش فرحانة بشوفك؟ الحمد لله فرحانة. هذيك والله اللحظة هذيك ما نجمش نوصفها لك أنا والله، خاطر دقة الباب هي في نفس الوقت تفجع وفي نفس الوقت فرحانة، خاطر في نفس الوقت تفجع اللي كون ما تدريش أنت شنو باش يقولوا لك يعني باش يقول قبلناك ما قبلناكش معناتها ما تعرفش كي دخل الباب يعني نزلت نستنى في ايش باش تقولوا لي فهمت؟ هكا إن شاء الله مبروك عليك. الحمد لله وكا وربي هذاك سبحانك يعرف شكون يحس شكون اللي يستحق وشكون والله خذر لي ربي وكا. وانا نقوم في الليل نطلب ربي، نقوم ساعتين من اللي بعثت الواحد، نقوم ساعتين تاع الليل نطلب ربي، نقول يا ربي ان شاء الله تكتب لي والله. فرحان بيه لأمي لك خاطر أمي تعبة علينا برشا وكانت تستنى الحكاية هذه باش تصير، متمنية انها تصير تكمل دارها وتشوفها مقدودة. انا لو كي عملت سميس عملت معناتها قلت شوف تخطف معناتها شوف تخطف شوف لا يعني انا عملت هكا وراي عندي جمعة كاملة نحكي انا ولدي نقول له نبعث، يقول لي هاي نبعث وما يسالش، من بعد نقول له انا تو نبعث وما يجونيش فهمت، يقول لي قال لي نجربوا احنا خلينا نبعث. اخي بعث لي الميساج والحمد لله يا ربي، خاطر انا ريتي نقعد حياتي كامله وما نقداش الدار، ما نوصلش باش نكذب عليك، مع وقتنا تو صعب، مع قرايه الصغار، مع بنتي مصروفه برشا، ما نوصلش باش نكمل نقد الدار. دار خميسة كلها سيمان، من الفساد للصالة اللي نلقاوها في مدخل الدار. الصالة تعطي على بيوت النوم ودوب ما ندخلوا يعرضنا باب السال دو با مقابلنا. السيمان في القاعة، الحيوط والسقف. وبما انه ما فماش لا صلب ولا ايتانشيتي في السطح، الدار مندية برشا والسيمان شارب برشا ماء. الماء هذا ضر الانستالاسيون تاع الضوء اللي راكبة بطبيعتها بالغالط ومش على قاعدة. المبل قديم كيف وكيف كل شيء في الدار. أما أكثر حاجة تعاني منها خميسة هي القاعة السيمان اللي مهما تنظفها ديما عاملة الغبرة، واللي بالوقت والتسييق والمشي والجاي تقشرت. كيفاش تحب دارك؟ كيفاش تخيلها دارك؟ شنو تحب تريكي فيها؟ والله أنا هكذا معناتها شبابك كلهم حالة فهمت؟ أي ماشي ما خليها ذوقكم. في أحلامك كيفاش داري تتخيلها؟ باهية وكذا. كيفاش باهية؟
نحب كيما نراه في التلفزة يعني كيما ريت كيفاش تقدم نحب هكاكا وكا ولا ما كنتش نتصور ولا معناتها نتفرج فيكم ديما ونقول انا باش يجي نهار زعما ويجيو يقدوا لي الدار ما نتصورش ونقول اخي هكاكا ربي سبحانه ممكن اخزر لي ولا اللي انا تعبه ولا والله ما نتصورش قداش تعبه واحد تعذب مرمت تعبت معناتها مرأة وحدة معناتها ندور دور راجل وندور دور امرأة خاطر البوه مش موجود معناتها أنا مني بوه مني يوم كان أنا اللي قدر الله تصير فيا حاجة ما عادش يكملوا يقرا طفلة تخرج تخدم الطفل اللي كان يقص قرايته لكن أنا ناقفة لكن أنا نهار صبحت راقدة ولا صبحت بيا حاجة ولادي سيء هذه ديما لهنا ديما أنا كنقوم من الصباح نقول يا ربي تعيني يا ربي خاطر ما عندهمش بخلافي أنا ما عندهم حد. خميسة تخدم يومياً تنظف الديار باش تحصل قوت صغارها وتقريهم ومع هذا حاولت أنها تحسن في دارها باللي تقدر. الدار هذه فيها زوز بيوت نوم البيت الأولى يبيتوا فيها خميسة وولدها وبنتها سيمان كيف وندى في الحيوط والسقف لهنا القاعة سيمان زادة والهواء يتعدى من الباب والشباك وانستلاسيون الضوء في حالة. البيت الثانية يقرأ فيها مالك فيها برشا قربج مالك ما ينجمش يرقد في البيت هذه على خاطر الشباك بلاش بالنهار ويعطي على الشارع. الباب متاع البيت اللي يعطي على الصالة ماهوش كامل ومسكر بكرتونة لا يزيد دار ماهيش كامل وزيد بعيد على كل شيء في حي برحومة في آخر سيدي حسين وين لا فما لا وسائل نقل لا مغازات مني تقضي خميسة. كل يوم تتعذب خميسة باش توصل ولدها للكوليج في وسط تونس ومن بعد تمشي تخدم في الضاحية الشمالية. كل يوم معناتها نقوم 5 متاع الصباح نخرج من هنا 6 غير على معناتها خاطر المسافة بعيدة من بين الدار والمحطة متاع الكار معناتها نخلطو غادي 6 ودرجة هكاك وتجي الكار تاخذ 6:30 معناتها نوصلوا للقراية 7 زي نوصل بكري باش نزرق فلا شيء معناتها أنا والوقت متاع القراية حسب ما نكمل ساعات نكمل 4 ساعات من 3 نكمل معناتها نقرا سنة فيا الروعة. عندي ولادي هذوك هما يعني نخزر ربي وليهم يعني ما نخممش في حاجة أخرى يعني عندي حاجة نخمم فيها لازم نعمل دار لولادي لازم نقري ولادي لازم نوصل ولادي أكهو ما عنديش حاجة أخرى في مخي باش نخمم فيها جمل معناتها أنا في روحي أنا في صحتي ما نخممش. تعبت سنة أكثر من اللي تعبته عمني حتى سنة جاني المرض فقد بسنة تعبت فيه واحد قلت أنا ربي يشوف بالتعب متاعها ويعاونها باش تخطف الحكاية معناتها لا يزي تعب لا يزي شقاء معناتها هو صغار ويخم ويزيد يروح للدار يلقاها هاك شوف معناتها سيمان معناتها كيفاش مقشر شوف حتى تكنس ولا حاجة ديما الدار هاك ما تلقاش راحتك فيها فهمت منين تدور تلقى حاجة ناقصة غير احنا يلزمنا نسكنوا خير من الكري والله ريت كان نهار كي صبتك جدي انا قاعده نتفرج في التلفزيون قاعده على البنك والماء قاطر فوق راسي من غاديك والله على القليله الاخرى واحد كي يروح تعب يلقى الدار يتفرهد شويه يحس حتى التعب ينساه فهمت اما كي يروح يلقى الدار هكا ويزيد تعب القلب والله السال دو بان على نفس الوضعيه بابها بلاش بلار وشباكها ياسر صغير صحيح مزلزة لكن ناقصها برشا حاجات وأهمها الماء سخون. لهنا ندى ظهر في السقف كيف كل بلاصة في الدار والديفيرونس دو نيفو كبيرة بين القاعة وبين الكولواغ. بحث السال دو بان نلقاو الكوجينة بلاش فايونس وبلاش موبل الغاز كيف الفريجيدير قدمهم مصدين. الكوجينة تحل على منشر والغريب أنه المنشر أعلى من الكوجينة وكل ما تصب المطر الماء الكل يدخل للدار. حاولت تتنقص خميسة من الأضرار وغطت الكولواغ الصغير اللي يعطي على المنشر باش بلاستيك. يهز هذا هذاك يهز الصح نور الصح هكا. الدار هذه كلها مشاكل ومولات الدار خميسة تعبة ومضحية وعاطية حياتها لكل صغارها. أقل واجب نجم نقوموا بيه
هو أن نعاونوها بدار مزيانة ونحلوا لها المشاكل الكل اللي تعاني منها الدار هذه. معنا في دار خميسة في سيدي حسين السيجوني الاركيتكت ريم بن حسين اللي لازمها في ظرف جمعة تحضر لنا دار مزيانة وكونفورتابل تنقص على خميسة التعب وتكافيها على سنين الشقاء باش خلطت عملت الدار هذه ونجحت. عم سالم، أمير ورحمة إعمار جروب باش يحلوا لنا برشا مشاكل في دار سيدي حسين وأكثر من هذا باش يفرحوا العائلة بسانيتير، روبينيتري، كلوديراك وبيبان جدد. بيبان البيوت ركبهم عم سالم إعمار جروب بسهولة، يحملوا الماء والتخبيش وما يشدوش لي تخاس متاع السوابع. البيبان هذم يضمنوا إيزولاسيون كبيرة للبيوت على الحس والسخانة والبرد. قوة الباب في لوحو وفي لي زاكسيسوار ولي بواني نتاعو زاده. لهنا لي زاكسيسوار الكل نتاع إعمار جروب ما يصدوش ومصنوعين باش يدوموا برشا. الله يعينك عم سالم. اهلا بك. اهلا بك. خلينا نمشيك من البيبان. كملنا باب البيت هذه. اي. وهذا جوست مازال فينيسيون. وسال دابا بعد نتعداو نكملها. فهمتك. البيبان هذا فيهم ايطونشيتي. بيبان ايطونش على الماء على التسيق على كل شيء ما يشربوش الماء. وفيهم ايزولاسيون فونيك زاد فما جوان يعمل ايزولاسيون اكوستيك. وعندنا دي شوا دو كولور فيهم. بيان سور عندنا بوكو دو شوا ونجموا نخدموا سور ميزور. كيما الكولور هذا فريز اللي اخترته انت. عندنا دوتر كولور ونجموا نخدموا زاد لي ديمونسيون اللي تحبهم انتم. ربي معك. عايشك هتتلا. هتتلا. للكوجينة جديدة لازم إيفيي وميتيجور جدد كلوديراك باش يوليو بارتي انتيغرانت من الديكوراسيون نتاع الدار. اما للسال دو بان اللي بنيناها جديده باش كبرنا فيها بداو ايكيب اعمار جروب بالميتيجور دو دوش اللي كيفو كيف لا جام كلوديراك الكل. التحريك نتاع البوني نتاعها سهله برشا، الشيء اللي يضمن عمر طويل للميتيجور. ومهما كان عمر الميتيجور حلانو وتسكيرو يقعدوا ديما براتيك وسهلين ويتحكموا ببريسيزيون كبيره برشا في سخانه الماء ويقتصدوا في الماء والانرجي اللي تسخنوا. وزيد الكارتوش كلوديراك عمرها ياسر طويل وعندها ريزيستانس كبيره مهما كانت طريقه الاستعمال. الموبل موبي ستايل لوحو هيدروفوج ما ياثروش فيه لا ماء لا سخانه، يركب فوقو لافابو كلوديراك غارق وكبير ومعه ميتيجور. البوليساج والكروماج نتاعو قويين يضمنوا ليتانشيتي العمر واللمعه نتاعو. المرايه الستيل نتاعها ايبوري فيها ديكوراسيون لوح ابيض. السال دو بان تزيد تحلى برشا باللي زاكسيسوار اللي لازمين وبراتيك للاستعمال اليومي. لي زاكسيسوار كلوديراك اسورتي على ستيل نتاع السال دو بان وتركيبهم ياسر ساهل. وباش نزيدو نربحو خميسه في اسباس دو رانجمون في السال دو بان نتاعها ركبوا ايكيب اعمار جروب موبل موبي ستايل يتعلق مصنوع زاده من MDF هيدروفوج ولي فاساد الفينيسيون نتاعهم اون اكريليك. لي زاكسيسوار الكل نتاع موبي ستايل اون اينوكس والبواني اون ليتون كرومي. باللي كومبوزون هذم الكل الموبل اعمار جروب يولي ادابتي لي سباس هوميد كيف ما سال دو بان. الكوفيت بيفا ولونها ما يتبدلش بالوقت، هيجينيك سهله في الانتروتيان، الشيء اللي يربح في لي برودوي نتاع التنظيف. السيستم دو فيكساسيون تاع الكوفيت ساهل وما يتراش وزيد اورناسيي معناها يدوم برشا. لاباتون ان ABC صحيح فيه ريزيستانس للي غيور ولي شوك ومعاه دوشات كلوديراك. رحمة تحبك لومبالاج؟ اي ناحية نتاع الكولون سيل تو بلي. وي. هوب لا. فوالا بيان برافو صحيتك. حلو التكستور مزيانة برشا. اي هذا دونك الفساد نتاع الموبل نتاع الكولون سي اون اكريليك. اون اكريليك بلان. دونك لي فورم نتاع الموبل الكولون دونك كي سون ايبوري. موبل سي موبي ستايل. سي نوتر مارك نو اللي هو يتحمل الماء ما يبوظش. سينو عندي الميغوار اللي هي كبيره خديتها كبيره وانا شوزي كبيره باش تكبر في الاسباس. دونك انت حكيتي على دي فورم جيومتريك دونك انا ايساي باش نقعدوا في تو سكي جيومتريك.
sinon le robinet voilà donc clou direct et moderne على الاخر تحسها justement donc clou direct هذوما série fait harmonie. On a aussi gardé un peu les formes géométriques donc on a le mitigeur نتاع الدوش en cylindre هذوما c'est en petite forme souple moderne original il y a pas beaucoup de modèles هكا donc on a la forme carrée on a d'autres modèles aussi. سينا أهم حاجة في salle de bain voilà هي الكوبيت كيف c'est presque en monobloc عندي الريزرفوار واللاسيز alignés مع بعضهم collés au mur حتى شيء ما يظهر et on a aussi gardé les formes géométriques في الكوبيت aussi. Très bien. Voilà. Allez, à tout à l'heure. À tout à l'heure. كما عم سالم اعمر جروب تركيب باب السال دو بان اللي الكادر والشامبرون نتاعو مصنوعين بالدبليو في سي ماتيير تصحح من قوة وعمر اللوح ومن الريزيستانس نتاعو للماء ولي شوك. البوانيي لي طون ساتيني كروم ياسر مزيانة وفينو. هات يدك هات انتي هاي قدم حل عينيك حل عينيك يا تهب الوحيد يا تذكرك كيفاش كانت صغرونا على الاخر لبابوات يا والله عايشكم يعطيكم الصحة والله. خديت لك دي كولور ديفين انديمودابل معناتها بالوقت وكل شيء ديما تقعد مزيانه وبالباتشورك. بدلنا الانستالاسيون زيد نتاع الضوء نتاع البلومبري حاطيني لك الروبينيتري جديده كلها كيما ترى. عندنا هذيا باروا فيتري زيد كيف باش بور فير لا سيباراسيون بالدوش. يعطيك الصحة. عجبتك؟ لا شقولك مالك انت احكي لي تا. ها؟ شنو بيدي هكا هاو لا اسمعني لازمك تقولي لي شنو بالضبط. كل شيء باهي فاهمة. كل شيء باهي عجبتك؟ عجبك. ليه والله يعيشكم ويعطيكم الصحة والله. صراحة فرحتوني ان شاء الله ديما فرحانين والله. Les solutions pour le bâtiment.